هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. إصلاح لوحة إلكترونية لجهاز لينوفو ايدياباد 320 شرطة 15 كيبي يمكن أن يكون تحدياً، لكن مع الخطوات الصحيحة يمكنك القيام بذلك بنفسك. دعنا نبدأ بتشخيص المشكلة. التشخيص المجاني. قبل البدء في الإصلاح يجب علينا إجراء تشخيص شامل للجهاز. تأكد من توصيل الجهاز بالكهرباء. إذا لم يعمل، حاول استخدام شاحن آخر للتأكد من أن المشكلة ليست من الشاحن. فحص المكونات الداخلية. افتح غطاء الجهاز بحذر. تحقق من حالة اللوحة الأم والأجزاء المتصلة بها مثل الذاكرة والمعالج ودوائر الطاقة. ابحث عن أي علامات لحروق أو تلف أو تسرب. اختبار المكونات. استخدم جهاز قياس لتحديد ما إذا كانت المكونات الكهربائية تعمل بشكل صحيح. إذا كنت تجد مكونات معطلة فقد تحتاج إلى استبدالها. تقدير التكلفة. بعد تحديد الأجزاء المعطلة، قم بتقدير تكلفة الإصلاح. يمكنك البحث عن الأسعار عبر الإنترنت أو في المتاجر المحلية. تأكد من تضمين تكلفة الأجزاء الجديدة وأي خدمات أخرى تحتاجها. خدمة الاستلام من المنزل. إذا كنت غير قادر على إصلاح الجهاز بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمات الاستلام من المنزل. اتصل بمركز الخدمة المحلي لترتيب استلام الجهاز، واطلب منهم تقديم تقدير التكلفة قبل البدء في الإصلاح. هذا سيوفر عليك الوقت والجهد. الإصلاح. إذا كنت قد قررت أن تقوم بالإصلاح بنفسك، اتبع الدليل الخاص بكل مكون. استخدم أدوات مناسبة وتأكد من أن كل جزء في مكانه. إذا كنت بحاجة لاستبدال اللوحة الأم، تأكد من شراء قطعة أصلية أو ذات جودة عالية. اختبار الجهاز بعد الإصلاح. بعد الانتهاء من الإصلاح، أعد تشغيل الجهاز. تحقق من أن كل شيء يعمل بشكل صحيح. تأكد من أن النظام يعمل بسلاسة وأن جميع المكونات الجديدة تعمل بشكل جيد. الصيانة الوقائية. للحفاظ على جهازك في حالة جيدة، قم بتنظيفه بانتظام وتجنب استخدامه في ظروف حرارية قاسية. بهذه الخطوات يمكنك إصلاح جهاز لينوفو ايدياباد 320 شرطة 15 كيبي بكفاءة واحترافية. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.